شوفوا، jamais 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 تخليو les présentations تاعكم ولا عروض ال PowerPoint تاعكم لاخر لحظه، سما تاع يبقى نهار زوج تما باش تبداو تخدموا فيه. jamais jamais. شوفوا الالية تاع عمل تاع عرض PowerPoint كيف يكون. اول حاجة تتلاقى انت والزميل نتاعك وتتفاهموا تما مثلا في بلاصه، تتفاهموا على الملخص. اول حاجة هو ملخص عرض ال PowerPoint تاعكم، العرض التقديمي، يعني سواء تخدموا PowerPoint ولا Canva ولا كيما تحبوا. l'essentiel العرض التقديمي هذا تتفاهموا عليه في زوج، يا اما en tant que binôme كي تعودوا في زوج تتقاسموا الخدمه، هو يدير مثلا الجزء الاولاني اللي فيه نقولوا الفصل الاول، فيه المقدمة و les trucs هذيك، وانت تستكلف بالجزء التطبيقي. sinon تقدر تمد المهمة هذه لزميلك اذا ممكن انت درت autre tâche ولا في ال mémoire تاعكم، ومن بعد في la fin ما تخليهش وحده هو يخدم الحاجة هذه، اسمها على الاقل تكون عندك اطلاع. علاش؟ باش تكون هنا عندكم مسؤولية مشتركه، راكم مع بعضكم، راكم binôme، وفي الخدمة لازم تكون هذا الشيء. سما ال PPT كنت تخدموه de préférence قبل une semaine من la soutenance تاعكم، سما une semaine كاملة ولا ممكن اكثر، علاش لا، تخدموا تكونوا بالراحة ومرتاحين، وتما تحديدا يعني يا اما اذا كنتم نتوما تعرفوا كيف تخدموه OK، اذا لا يعني تتواصلوا مع شخص يكون متخصص في الجانب هذا. Sinon شوف، راني حاطه في ال profil تاعي فيديوهات تعليمية للناس اللي حابة تخدم العروض التقديميه الخاصة يعني بالتخرج. sinon اذا ما تعرفوش ولا شفتوا نوعا ما الجانب هذا جاكم صعيب وقلقكم، تقدروا تتواصلوا معنا، وحنا عندنا فريق عمل ما شاء الله يعني يخدم les PPT تاعنا، انا حاطينهم، ودخلوا ضربوا طل عليهم.